السلام عليكم الحباب، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. واش راكم؟ واش حوالكم؟ سمحوا لي ما درت لكمش ال live اليوم، رحت للغابه كيما مداري والفا ندير لكم ال live، وانا قلت والله je profite le maximum، ما ندير عليا هذا beau live، ندير لكم غير لقطات فيديو و c'est bon. المهم الحباب، هنا رحنا كيما العادة، كيما موالفين تشوفوني في الغابة، شعلنا النار. وشكون اللي ما يعرفش يشعل النار وحياه البادية وشحال حلوة وشحال. المهم دينا تاني الفلفله وشويناها، رانا نشويو الثومه، طوماطيش تاني نطيبوها. هنا كل واحد وكيفاش يطيب الفلفله. Bon حنا ناس الغرب هكذا نديرو لها نواحي تلمسان وكامل، وغادي تشوفوا معنا كيفاش نطيبوها. Déjà راني موالفه ندير معكم les lives وكامل، راكم شفتوني شحال من مرة كيفاش نطيبوا الفلفله. المهم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. والله بغيت ندير حل live، عاود قلت لا لا خلي عليا، خليني ن profiter. الله ن profiter مع القعدة والشياخه والجو كان شباب الله الله. هيا قلت هكذا quand même صورت لكم شوية، ما بغيتش نفوتكم. شفتوا شحال نحبكم. نتمنى كامل ديروا لي les j'aime في هاد la vidéo وتبارطاجيوه كما العادة، وبارك الله فيكم الحباب. هنا كانت السميشه، كان حال شباب. هنا خرجنا حنا للعشيه كما العادة، ما نخرجوش في وسط النهار وكامل، راكم تعرفوا الشمس قاويه وكامل، donc نخليو العشية كما مع البرودة ونخرجوا. Voilà هنا راني نصور غير à peu près، راني مع هذا المطرق نتاعي. هو هذا très pratique ولا باش نقلب الفلفل وكامل النار، تعرفوا سخونة بزاف ما تنجموش بهذا. شوفوا هنا تشوفوها زعما تشوطت ساعة، لا من الداخل راهي طايبه غاية. والله لا très pratique هذه الثوم هذه نديرو لها هكذا في النار، صافي تجي طايبه، تجي غاية خير من اللي خضرة. والله même طوماطيش تجي ساهله في التنقية، تعرفوا ديروهم في البلاستيك ومن بعد normal كيما نديرو الفلفل نقشروهم ونديروهم يطيبوا. Voilà كيما راكم تشوفوا يا الحباب الزينة، هنا رانا شوي شوي ولفنا نروحو للغابه ça y est. والله لو ولفنا غير نشريو الفلفله وين الي الغابة، نفوتو على الجاره ونروحو الجوارين ونروحو. والله سامحوا لي الضجيج الضجيج كيما العادة. شكون اللي ما يحبش هاد المعيشة؟ قولوا لي شكون اللي ما يحبهاش. درت شوية هكذا الناس الغربة راهم متوحشين هاد نقلب في طوماطيش. السيدة رزقي معاكم سيداتي وسادتي. اي اي هو ال live خير الحباب، ال live خير من الفيديو. واش قال بصح quand même والله ما نسيتكم، ما يعني صورت معكم الاحداث. هنا كنا كملنا شوي ايا، ودرت كيما العادة، درت الثوم شوية الزيت، ما نكثروش الزيت بزاف، ونديرو الثوم تقلانا ايا، ومن بعد نزيدو عليها طوماطيش. Voilà حنا هاد الطاجين دايرينه spécialement الغابة، شوية ثقيل، شوية ثقيل طيب غاية. تعرفوا الفلفل نتاع النار كيجي يجي بنين والله، يجي فيه واحد البنه، واحد le goût spécial، والله ما يجي كما تاع الغاز تاع الدار، تجي فيه بنة العافية، الريحة تجي ما شاء الله. ما نحكي لكمش انا والله العظيم كليت غير الفلفله، تعشيت غير بيها، وكليت في الغابة. والله في الدار ما كليت، كي كنت في الغابة كليت. هيا راني شبعانه ما نزيد والو. شوفوا هنا درنا، شوفوا هنا ما كانت النار شوية بدات تطيح، هي جارتنا قالت لي رجع رجع تشوف ندير، دارت الحجر ودورت شوفوا وعلات ودارت عليهم الطاجين، والله لا طاب فيه الساع. Bonne idée، فكرة on sait jamais تروحوا حنا للغابه ولا ديروا هاد الفكرة هادي. تعرفوا يجي الطاجين عالي، و même كي تريجوا عليها هكذا. في الساع طيب. شوفوا تجي ما شاء الله. voilà كما راكم تشوفوا. ايوا وهذه هي، شكون اللي ما يعرفش يطيب؟ وحنا نطيبوا الفلفله بهذه الطريقة، وكاين اللي يديروا معاها البصل وكامل. Attends 2 minutes اختي، كي نجي ندير فيديو يجيهم كلشي يجيهم يا حنونتي. هنا شوفوا طاب. voilà انا نبغي طيب مليح كيما راكم تشوفوا. هنا زدت له شوية، عاد زدنا له شوية الا حتى ما يبقاش فيه ديك la sauce يشرب، فاهمين؟ هنا رانا ندوقوا الملح، هنا راه عاد فيه la sauce اللي حتى يشرب، فاهمين؟ ما يجيش فيه ديك la sauce بزاف. هنا نوريكم غروب الشمس، شوفوا ما شاء الله. هنا لمينا كلشي جلاخ، ما خليناش جلاخ مورانا. كي تروحوا للغابه لمو الزبل، ما تخلوش الزبل. شفتوا داك ال sachet ولا لا؟ كلشي عمرنا فيها الزبل حاشاكم. والمرة الجاية نعاود كي نروحو نلقاوه يبس، نعاود نحطوه تما في النار ونزيدو عليه الحطب. النظافة من الايمان. voilà الحباب، à la prochaine ان شاء الله، فيديو جديد ولا في live جديد ان شاء الله باذن الله. تصبحوا بخير، مع السلامة.